السلام عليكم متتبعي قناة اجي تعرف بشحال. مرحبا بالناس ديال ال e-commerce، التجارة الالكترونيه، مرحبا بالناس ديال المحلات، مرحبا بالناس ديال الفراشه، ومرحبا بالناس اللي كيهزوا السلعة في يديهم وكيبداو يدوروا في الشوارع وفي مقاهي وداك الشيء اللي غنتحدثوا اليوم في اخر فيديو. بالنسبة لفي هذا الفيديو هذا جبنا لكم جوج منتوجات جداد، جوج منتوجات يلاه كي داخلين السوق، جوج منتوجات ما كاينينش عند اغلبية الجماله، مدخلينهم الجماله قلال. انا بالنسبة لي كنعرف ثلاثة الجماله مدخلين هذا المنتوج هذا، منتوج عملي كيف ما كتلاحظوا في الفيديو، اللي حتى الاسم ديالو مذكور في الفيديو، وال prix ديالو كيبقى ب 50 درهم بثمن الجملة. بالنسبة للفيديوهات فانا كنتعاطل باش كنلوح فيديو، هادشي الشيء راني عارفه، والناس كتراسلني عبر الواتساب كيقول خويا مازال ما لحتيش، واش كاين، واش ما كاينينش منتوجات، علاش تعطلتي علينا وداك الشيء. المنتوجات كاينين، بداو كيدخلوا منتوجات زوينين وجداد، ولكن التحفيز اللي ما كاينش. Alors انا كنقلب وكندير مجهود باش كنلقى produit ات والجماله اللي كيبيعوا باقل prix، وكنبغي نشارك معكم هادشي، ولكن فاش كتجي تشوف كتلقى كيطالب بنادم، ماشي مشكل، كيطالب بنادم كيخلي لا j'aime لا تعليق و j'aime، ماشي ليا ولا لك، تعليق و j'aime غيطلع لوحدين اخرين اللي محتاجين هاد المعلومة. بحال هكا غادي يتفرقع الفيديو، غيوصل لاكبر عدد من الناس اللي غتستافد معنا، وحتى انا راه كتحفزوني باش كنقلب على الجديد اكثر ما يمكن، وماشي غير الجديد، كنقلب حتى على الجماله اللي كيبيعوا والجماله اللي كيبيعوا بارخص prix، ارخص prix في السوق نشاركوا معاكم. وهذا اللي خصو شي جمال، كاين اللي كيسكن في مدينة صغيرة ما عنده لا جماله ولا ما عارف كاع كيفاش في كيتباع هذا الشيء واش بلاصة، عنده راس المال بغى يبدا وكان ما عارف والو، ما عارفش منين غيجيب السلعة، واش كيصيفطها الجمال الا ما كانش في المدينة ديالو، شحال كيزيد عليه، شحال هذا بشحال كيبيعها. كاين الناس اللي ما عارفينش هادشي، كاين الناس كتراسلني في واتساب كيقول يا خويا ما كناش حنا عارفين هادشي انه ساهل، خصنا نطلعوا للمدينة ونشوفوا السلعة ونتقداو معها في السلعة، ولات المعلومة بين يدك، خص غير اللي يوصلها. هادشي اللي كاين. ما تنساوناش من les j'aime، التعليقات باش كتحفزونا كنزيدوا لقدام، حتى حنا كنبداو نقلبوا ون rechercher يو. بالنسبة للفيديو رقم 2 كيف ما كتلاحظوا حتى هو منتوج جديد عملي، اللي ال prix ديالو كيبقى ب 45 بثمن الجملة. منتوج كيف ما كتلاحظوا في الفيديو، كيف ما كنقولوا ديما اللي بغى يخدم على هذا المنتوج خاصو الفيديو ولا هذا يراسلني في الواتساب. انا حاط الواتساب غير الناس اللي غيبغيو فيديوهات التصاور يسولوني على الجمال اش من بلاصة شي جمال حداهم. اما باش نحط الواتساب تشوف فيديو تجي عندي نيشان الواتساب، خليه j'aime خليه تعليق باش يوصل للناس، ماشي شي حاجة. هادشي اللي كاين. انطلاقا من الفيديو بغيت الناس اللي غتستافد دير ليا j'aime الفيديو، ولا ما استافدش ماشي مشكل، ما استافدتيش مني راه ما تخليش j'aime. طبيعي حسيتي براسك استافدتي شي حاجة خلي ليا j'aime وتعليق. الحمد لله بزاف الناس كتستافد معنا، وكيف ما قلنا في الاول ديال الفيديو كاينين الناس اللي ما كيعرفوش الانترنت، ما كيعرفوش ال ads، اميين في هادشي. كيقولوا لي اخويا حنا ما كنعرفوش لهادشي، حنا بغينا نهزو السلعة في يدينا ونبقاو ندورو في القهاوي والشوارع، كيعرفوا فين غيدوروا داكشي. يقولوا لا ما عارفينش مي عندنا راس المال، ما عارفينش مي غنجيبوا السلعة وبشحال وشنو من الجمال، شكون الجمال اللي كيتعاملوا مزيان وهذا. فكيراسلوني الناس من هاد الفئة هادي. وواحد السيد دابا شي شهرين باش شاف الفيديو ديالي وراسلني في الايام الاخيرة، قال لي الحمد لله خويا minimum كندخل 500 درهم في النهار، هي متعبة كنعيا ولكن الحمد لله. فاش كتشوف الناس كيهضروا بحال هكا فبطبيعه الحال كيحفزوك باش غتخدم اكثر. وهذا الشيء اللي كان في الفيديو، وخليت لكم راحة، وما تنساوناش كيف ما قلنا في اول فيديو. السلام عليكم.